ليه عيد الام كان يوم 21؟ سمعنا بقى حاجات كتير يقول لك ايه اصل احنا مجبورين. طب هو ليه يا جماعه مش اول الشهر؟ مش اخر الشهر اصل واحد مفيش اتقتل فلوس. في اليوم ده. يعني بجد سمعنا كلام لا كتير بس في واحد جداً. والله قال كلام منطقي، اللي هو قال لك يا جماعه هو يوم شهر 3 ده فردي، و21 رقم فردي، والام فردي، يعني الام هي واحده بس، امك مش تصدق فكره عجبتني. دي عجبتني، وحد تاني قال ايه هي بتختلف من بلد لبلد، يعني هنا 21 في مصر مش عارفه هناك 23 يعني بيجتهدوا. طب نقول المعلومه الصحيحه بقى، اتفضلي يا استاذه بجد والله يا هاجر رئيسة تحرير البرنامج بتقول المعلومه دي صح. طيب دي معلومه جديده هي انا بالنسبه لي عليا يعني. طب تعالوا نقول لكم بقى ايه اصل 21/3 يوم عيد الام. اول حد فكر في عيد الام في مصر هو الصحفي الراحل علي امين مؤسس جريده اخبار اليوم. الحقيقه طرح فكره في مقال من مقالاته اليوميه، كان عنده مقال كل يوم في جريده اخبار اليوم، وقال ليه ما بنتفقش على يوم من ايام السنه نسميه او نطلق عليه يوم الام ونخليه عيد عفوا يعني قومي، عيد قومي. فليه بقى؟ ايه اللي حصل بعد كده بقى؟ ايه اللي حصل بقى بعد كده؟ ده في احدى الامهات راحت زارت مصطفى امين وحكيت له عن اللي حصل، فقعدوا بقى ايه يتداولوا في الموضوع. واعتقد الست دي كمان كانت ارمله وكان عندها ايوه، اولاد. ما هي هم كانوا يعني متعاطفين معاها جدا وبتاع. فحكيت له يعني قصتها، ولما حكت قصتها انها مترملت وكده ومش قادره تعيش مع اولادها وكده، فقررت بقى ان هي تكمل حياتها لاولادها، وان هم اتخرجوا، ولما اتخرجوا يعني اهملوها وانصرفوا عن حياتها. فتمام. فمصطفى امين وعلي امين بقى وقتها كان ليهم عمود في الجريده اسمه فكره. اخترعوا فيه تخصيص يوم لرد الجميل، عشان كده كل فرد يفتكر فضل امه عليه. ده اعتقد يعني هي دي المعلومه. هي دي المعلومه فعلا. واختاروا يمكن يوم 21 عشان ده كان اول يوم في ايام الربيع وبدايه ربيع وصيف، فيوم لطيف يعني. فهم اقترحوا او اختاروا يوم 21 عشان يبقى يوم الام. بس لو يعرفوا ان احنا في 2021 ويوم 21 ده ما فيش جنيه في جيبنا، يعني يبقى كانوش عملوا كده يا جماعه. وفي نص يعني في اخر نص الشهر، فاللي هو حاجه غريبه. هنجيب فلوس منين يا جماعه يعني عشان برضو نجيب هديه محترمه. انا عايز اقول لك بقى ان انا الشهر ده عيد الام 21، عيد ميلاد مامي يوم 29، بس هي بتبقى هديه واحده، هي حاجه واحده كده للمناسبتين ونمشي كده حالنا يعني. يا ستي الام والله العظيم يعني مش محتاجه حاجه، هي محتاجه بس ان انت تحس ان انت فاكرها يعني. الام الحقيقيه مش هتبقى مستنيه من ابنها يعني يجيب لها خاتم سوليتير، ده هي لو وردايه ولا كلمه حلوه. طب اضحكك النهارده حصل لي ايه؟ انا امبارح نمت بدري شويه، يا بختك. مش شويه قوي، انا نايمه الساعه 1 يعني، فمش بدري برضه. قمت بقى الصبح لقيت ابني باعت لي مسج، اتبسطت طبعا انه باعت لي مسج. بلاش ممكن اقراها. كوميديه، هتفضحي الراجل على الهوا. كوميديه جدا والله هتفضحي. لا عادي، ده حبيب قلبي. يعني في الكافيه بنفضح اي حد يعني. عادي، احنا قاعدين يعني مش بس ضحكتني قوي على الصبح بصراحه. ابني ما شاء الله حبيب قلبي عنده اللغه العربيه جميله جدا جدا. كاتب لي ايه بقى؟ بصوا كاتب لي اهو، بصوا كل سنه وانت طيبه يا احسن ام في الدنيا. عقبال بقى كاتبها ازاي؟ عين واو قاف ب الف لام، عقبال. تمام. كل عيد ام وانت معايا يا حبيبتي، انت سندي وظهري. ظهري ازاي؟ دهري دال ه ر ي اهرش لي في دهري وكل حاجه في حياتي. بحبك قوي قوي. قلت له حبيبي، انا شفتها طبعا الصبح صحيته، قلت له هو بالنسبه للغه العربيه مفيش خالص عندك؟ سايت املا. قال لي على فكره انت المفروض تاخدي المعنى والمغزى منها، مش المهم قلت له عندك اخطاء املائيه بالهبل، يا خساره الفلوس اللي انا صرفتها عليك في التعليم. بس يعني هي دي مشكله الجيل كله بصراحه، ان هو يعني بيهتم بالانجليزي اكتر من العربي. وبعدين يا جماعه دي لغه بلدنا ولغه القران يعني انا شايف ان الاهالي محتاجه انها تركز مع اولادها بالذات في موضوع العربي ده، لان دي بقت ظاهره منتشره.